جيناك جيناك بنت الأصلية وما حد خذها مني بعناد الزلم. الحمد لله على السلامة النجم العربي الشامي، أهلا وسهلا فيك بين جمهورك بألمانيا، نورتنا. مو جمهوري بألمانيا، هدول أهلنا وناسنا وإخواتنا ورفقاتنا والناس اللي بنحبهم وبيحبونا، نطلع بنغني لهم، نعمل ليلة حلوة وبنرجع. السنة الماضية عملت جو خطير، يعني كسرت الدنيا وعملت عجقة بالسير، هالسنة بتوقع كمان نفس الموضوع؟ بإذن الله. يعني ما المفروض تكون المحبة بتروح من سنة لسنة، بالعكس هي عم تاخذ منحى تصاعدي بيني وبين الجمهور، الحمد لله رب العالمين. واليوم أنا جاي بنسخة أنضج مني وبموسيقى أجدد مني وبصوت اشتغلت عليه أكثر، فإن شاء الله هيك بتكون ليلة وسهرة حلوة وبينبسطوا فيها.